خويا داك الله ينورك، اسمع نسقسيك. قول لي. واش رايك في واحد ال morceau يقول البنات يتواركوا لي فوق الطابله وانا انسان ما يشدش فيه السحور، نتوضا 5 مرات في النهار؟ شغل هنا كاين تناسق هنايا، واش رايك؟ تناقض قصدك؟ قصدي كاين قبل تناسق ولا تناقض؟ تناسق في وش؟ flow في وش؟ تناسق في المعنى. اه، في المعنى. دوكا سامحني سقسيك سؤال، par exemple انت تصلي ودير حرام، تتكيف ولا ça dépend تزني ولا تسرق ولا ça dépend واش دير، ربي كي يحاسبك ان شاء الله، كي تطلع عند ربي سبحانه، اول حاجه يحاسبك على الصلاه، بعديك بيحاسبك على الشيء الاخر. كيما كاكا مادام هو قد يصلي، على الاقل قد يقول في غنايا اني نصلي وندير. كاين ناس في الغناء تاعها ما تقولش اني نصلي وتقول اني ندير وندير، وعلاه شغل برونشيتي مع هو بالذات. الانسان، شتي الانسان اللي قد تحكي عليه انسان vrai زعيم وانسان vrai راجل صاحبي. لا، ماني نحكي على حتى واحد، انا اللي نحكي على كلمات، مانيش نحكي على non. العباد. tranquille، اسمع، شتي تسمع لا لا. كنت تسمع. خلينا.